صارت لي مواقف كتير قبل كده في البحر. أتحط في موقف مثلا أنا داخل بالسفينة جوة الميناء وفجأة الهواء يزيد سرعته يوصل إلين فوق 45 و50 كيلو في الساعة. وقتها لازم تغير سرعة السفينة تلاقيها مع التيارات تتحرك بطريقة مختلفة. فعلا هذه الأوقات مرة توتر، بس أنا كنت يعني ما أنسى هذه اللحظات، إنه كنت دائما أبتسم، كل الناس يشوفوني مبتسم فيها. هذا الشيء يدي للناس اللي معايا ثقة فيا وثقة في نفسهم، وحقيقي هذا بيفرق معهم في إنه كل شيء بيعدي بسهولة وما بنحس إنه كان في أي شيء صعب وقتها.